السلام الله عليكم. هذه رسالة للشعب المغربي. علاش كتبقاو تتجاحدوا مع بنادم؟ ما فهمتش انا ما بغيت نفهم واحد الحاجة. علاش يا ربي تخسر الجزائر، يا ربي تربح، علاش ما تكونوش بحالي؟ يدبروا راسهم اصاحبي. حنا كنعرفوا غير المنتخب ديالنا اصاحبي، حنا ما عندنا مالهم، يربحوا ولا يخسروا ولا دبروا راسهم. ربحوا مرحبا بهم في ال demi-finale، خسروا الله يعاونهم. علاش كتبقاو تكثروا في الدار؟ انت لاعب في ال demi-finale، واحد عنده quart de finale شغالو، هذا كيربح ولا يخسر، ت concentre على المنتخب ديالك اصاحبي. راه تتبقاو تتجادلوا معاهم، كتعطيهم اكثر من قيمتهم اصاحبي. بنادم يربحوا ولا يخسروا ولا حنا ما لا يهمنا امرهم، حنا كنعرفوا فقط المنتخب الوطني. شي دابا هادو اللي كيهضروا في واحد الوقيته الترينات اللي لاعبين فيهم كانوا كيقولوا الذكاء الاصطناعي، وها انتم لاعبين في الذكاء الاصطناعي، كي جاكم الذكاء الاصطناعي؟ هما قال لك حنا دزنا غير بالزهر اسيدي. صا demi-finale ديال كاس افريقيا بالزهر، demi-finale ديال كاس العالم بالزهر، دينا كاس العالم ديال قل 20 بالزهر، كاس العرب بالزهر، كاس افريقيا السيدات بالزهر، الفوتسال بالزهر، les Jeux olympiques بالزهر. صافي حنا تندوزو غير بالزهر، حنا تندوزو. ما تبقاوش تحمقوا راسكم مع بنادم اصاحبي، وحق الله كتبقاو تمرضوني. يدبروا لا مصاب يدوزو نلعبوا معاهم، لا ما يدوزوش مصاب يخسروا، شي تيقول لك مصاب يخسروا، شي تيقول لك مصاب يدوزو باش نلعبوا معاهم. يدوزو ولا ما يدوزوش لا يهمنا امرهم اصاحبي. حنا في ال demi-finale، واحد في ال quart de finale لا يهمنا امره، داز مرحبا به في ال demi-finale، خسر الله يعاونو. تبقاوش تكتشوا مع بنادم الهضرة اصاحبي، حق الله كتبقاو تمرضوني اصاحبي.